السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير واحد الكور على الترموديناميك. نعطي واحد اون انتروداكسيون على الترموديناميك. سي كوا لا thermodynamique. La thermodynamique c'est une transformation qui permet de transformer deux choses, qui permet de transformer la matière et l'énergie. هذا هو البرانسيب ديال الترموديناميك، يعني تيترانسفورمي لنا داك لا ماتيير ان انرجي. دابا غادي نحاولو نشوفو لي سيستيم ديال الترموديناميك. on a 3 types ديال السيستيم. دابا غادي نحاولو نعطيه غير ليسونسيال. عندنا premier s'appelle le système عندنا ouvert. غادي نهضروا عليه من بعد. هاد السيستيم ouvert c'est un système متى تغير فيه حتى شي حاجة، يعني là c'est un système يعني qui peut être échangé la matière et l'énergie avec le milieu extérieur. Il peut échanger la matière et l'énergie avec le milieu extérieur. هذا بالنسبة للسيستم الأولاني. كاين السيستم الثاني كيتعبر واحد السيستم فيرمي. سيستم فيرمي هو يعني سي ان سيستم اللي ما تتغيرش فيه، يعني ني شونج با داك لا ماتيير مي لينيرجي يعني بو ايشونجي افيك لو ميو اكستيريور. دونك سي ان سيستم يعني كي ني شونج ني ايشونج ديال لا ماتيير مي il peut échanger de l'énergie avec le milieu extérieur. Donc on a un système qui s'appelle système isolé. Donc le système isolé هو système يعني معزول، يعني isolé. دونك هو هاد السيستم ايزولي يعني ما تتغير فيه حتى شي حاجه، يعني ني ايشونج يعني لا ماتيير ولا لينيرجي افيك الميليو اكستيريور، يعني ني ايشونج لا ماتيير et l'énergie avec milieu extérieur. دونك هادشي اللي كاين في 3 سيستيم ديال الترموديناميك. كاين سيستيم اوفير، سيستيم فيرمي وسيستيم ايزولي. دابا غادي نحاول نهضر على واحد الغولاسيون اللي تستعمل بزاف في الترموديناميك اللي تستعمل في لي كا ديال غاز بارفي. هاد لا غولاسيون راه معروفه. دونك هاد لا غولاسيون تسمى هي بي فوا في est égal à n fois r fois t، بحيث ان البريسيون بان بي هي البريسيون ترمزو لها اما بالباسكال اما بالبار اما بالكولوندو متر كولوندو اللي في الهيدروليك اكسيتيرا. دونك عندنا في سي ان فوليم، يمكننا نرمزو بالمتر كيب و بيان باللتر. عندنا ان سي المول، ار سي واحد الثابته يعني كونستانت، يعني تتكون ديك القيمه ديالها 8,31. وعندنا تي سي اون طومبيراتير، يعني داك لا طومبيراتير يعني تقدر تكون بالدوغري سي، تقدر تكون بالكيلفن، تقدر تكون بالرانكين. كاين بزاف ديال المهم اللي تيستعملوا بزاف يعني الدوغري سي والكيلفين.
دونك دابا غادي نحاول نكمل، غادي نهضر على دونك بالنسبة غاز بارفي كما قلنا ديال لابوراسيون اللي تنستعملو. كاين لي دياغرام تيرموديناميك اللي عندنا، المهم عندنا 3 ديال دياغرام لي تري كوني. عندك الاولاني هذا معروف يعني بي في تكون كلاي بيرون، تسمى كلاي بيرون. هذا هو اللي تري ايتيليزي واللي معروف بزاف، يعني تكون يعني بي اون فونكسيون دو في. مثلا كانت عندنا واحد اون ترانسفورماسيون ما بين بوان حتى لبوان، يعني عندك هنا واحد الفالور يعني بي ان، واحد الفالور يعني بي في ان. عاوتاني كذلك ترانسفورماسيون يعني تغير البريسيون تغير الفوليوم يعني في دو. دونك هذه هي لا ترانسفورماسيون يعني ما بين ان حتى ل دو. دونك عاوتاني كذلك كاين عاوتاني كاين لا بريسيون اون فونكسيون ديال لا تمبيراتور، حتى هي تيوقع بيناتهم اون ترانسفورماسيون، مثلا ان دو دي فالور بي اي تي. وكاين اخر دياغرام اللي تيكون هذا ما بين بي و تي. كاين اخر دياغرام اللي تيكون ما بين في و فوليوم اون فونكسيون دو لا تمبيراتور، حتى هو تيكون مثلا اون ترانسفورماسيون تكون فيها دي فالور يعني لي ديفيرون. دونك هادو هما 3 دياغرام تيرموديناميك اللي يتيليزي، و كلاي بيرون هو اللي تيستعمل بزاف. دابا غادي نمشيو ليكيليبر تيرموديناميك. ليكيليبر تيرموديناميك كاين فيه 3، كاين فيه 2. كاين ليكيليبر تيرميك سيتادير كوا، يعني فلوكا اون فوا ملي تكون عندنا داك لا طومبيراتور يعني ني شونج با، يعني تتكون ستاسيونير، يعني تتكون دي مانيير يعني كونستانت، يعني لا طومبيراتور ne change pas en fonction ديال مثلا لو طون. بوغ شاك ولا نقولو بوغ شاك يعني طون اكسيتيرا. وعندنا عاوتاني الدوزيام هو ليكيليبر ميكانيك. بالنسبة ليكيليبر ميكانيك تنهضرو على بريسيون، يعني لا بريسيون ما تتغيرش، ne change pas، يعني بريسيون تتكون كونستون، وهنا لا طومبيراتور تتكون كونستون. كاين عندنا تا ايكيليبر دوطخ ايكيليبر كي سابيل، كاين ايكيليبر شيميك اللي واخا ما تتكونش بزاف مهم ولكن نزيدها كثقافة عامة. ايكيليبر شيميك يعني تتكون لا كونسونطراسيون ايتيكالا كونستانت، كونسونطراسيون تنرمزو ليها بسي. دابا اخر حاجة غادي نحاولو نهضرو المهم هضرنا على ليكيليبر تيرموديناميك، نحاولو نهضرو على البرانسيب زيرو. برانسيب زيرو شنو تيقول؟ يعني مثلا عندنا نعطي ليكزومبل ديال هاد البرانسيب. يعني عندنا مثلا واحد الكوغ، ان كوغ يعني مثلا ا نسميوه ا هي اون ايكيليبر افيك واحد ان سيستيم اللي نسميوه سي. وعندنا ان كوغ مثلا نسميوه بي هي اون ايكيليبر تا هو يعني افيك واحد السيستيم اللي نسميوه سي. دونك هاد لي دو هادو شنو تنستنتجو منهم؟ تيامبليكيو كو كوغ ا اي اون ايكيليبر افيك الكوغ بي. دونك غيكون عندنا الكوغ ا بليس الكوغ بي يكون يساوي لنا زيرو. دونك هذا هو البرانسيب زيرو. وهادشي اللي كاين في الفيديو الاولاني ديال بتيت انتروداكسيون ديال التيرموديناميك. دونك ان شاء الله في الفيديو الماجي غادي نحاول نهضر على لي غولاسيون اللي تستعملوا في التيرموديناميك، لي زوتر برانسيب اللي تيستعملوا كثر يعني برانسيب 1 و برانسيب 2، لي دياغرام تا هما اللي تيستعملوا بزاف اي اكسيتيرا. وهادشي اللي كاين اي ميرسي.